أول ما هاقول لك إن حلقة النهارده هتكون عن الألوان، هتقول لي: "أيوه يا عم أنا عارف إن في RGB وCMYK وGrayscale يا عم." لأ بس عجبتني يا صديقي. تعرف إيه عن الcontrast اللوني أو الcolor theory؟ طب تعرف درجة أهمية اللون؟ أنا متأكد يا صديقي إن حلقة النهارده دي هتتعلم منها حاجة جديدة بشكلٍ ما بإذن الله. وأحب أطمنك إني هاشرح لك أجزاء مهمة جدًا في النظري، وبعدها direct هندخل على الجزء العملي. بس أنت ما تنساش سكتشك الجميل أو النوت بوك، وعايزك تركز معايا جدًا، فنجان قهوتك التمام عشان يلا بينا يا أيها الفنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة وعظمة جديدة من البلاي ليست الأجمد على الإطلاق، بلاي ليست خطوات التصميم، واللي بنشرح فيها حاجات الناس ما بتكونش عارفة تحلها كويس أو عايزة تفهمها أكتر وأكتر، والحمد لله لاقت إقبال منكم شديد جدًا، جدًا، جدًا. حلقة النهارده جاية بعد حلقة جامدة جدًا عن الإضاءات والشادوهات، هاسيبها لك في الآي اللي فوق، لو ما شُفتهاش ضروري، ضروري، ضروري قبل ما تكمل الحلقة دي روح اسمعها وتعالَ كمّل على الحلقة دي عشان هتفرق معاك جامد جدًا، والأحسن إنك تروح تشوف البلاي ليست بالترتيب علشان حرفيًا هتأسسك. فقبل ما تكمّل الفيديو لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعّل زر الجرس، ولو أنت أصلًا فرد من أفراد العيلة اللي عدّوا ال11 ما شاء الله اللهم بارك، فما تنساش تنزل تدعمني بcomment ضروري جدًا واللايك التمام، عايزين نوصّل الفيديو ده ل500 لايك يا شباب، ويالّا بينا نبدأ. سريعًا علشان اللي ما يعرفش يعرف المعلومتين الأساسيين دول، عندنا حاجة اسمها نظم ألوان، وأول نظام ألوان عندنا وهو الRGB وده عبارة عن الred في الR الG green والB blue ودول ال3 ألوان الأساسيين اللي بيكونوا موجودين أصلًا في ليدات الشاشات زي الشاشة اللي أنت شايفني منها دلوقتي، وطبعًا طالما قُلنا إن هي بتكون موجودة في ألوان الشاشات معنى كده إنها هتظهر على أي حاجة هتظهر على شاشة كمبيوتر أو شاشة تليفون زي مثلًا تصميمات السوشيال ميديا، زي اللوجوهات، غير لو اللوجو نفسه هيتطبع بيكون ليه ألوان طباعة وما إلى ذلك. والنظام اللي بعد كده معانا هو بقى نظام ألوان الطباعة وهو الCMYK. الC عشان خاطر السيان، الM عشان خاطر الماجنتا، الY عشان خاطر اليلو، والK عشان خاطر البلاك. وزي ما قُلنا إن الRGB بتكون موجودة في ليدات الشاشات، فالCMYK بيكونوا موجودين في ألوان الطباعة، علشان كده بنستخدمهم في تصميمات المطبوعات. بس عاوز أقول لك إن في طباعة أصلًا already RGB بس مش منتشرة أوي في الوطن العربي أو في مصر بشكل خاص، بس هي موجودة، فقبل ما تشتغل على التصميم اسأل هي الطباعة اللي هتطبع بيها ديّة CMYK والّا RGB عشان الألوان ما تضربش منك، عشان حصلت مع أخوك يعني خلّي بالك. وعندنا نظام تالت وهو الgray scale ده مش مهم أوي يعني لإننا مش بنشتغل بيه already لكن هو عبارة عن إضاءات الصورة، ما فيش ألوان no colors هو بس عبارة عن إضاءة زي ما قُلنا في الحلقة اللي فاتت. في البداية كده وإحنا بنتكلم عن الألوان عاوزك تفصل، أنت تاني يا أبو حميد، هو أنت ما عندكش غيرها؟ ما أنت قُلت الحلقة اللي فاتت افصل الإضاءات عن الألوان، حفظتها. لا يا صديقي مش قصدي كده المرة دي، أنا قصدي إنك تفصل اللون نفسه ل3 حاجات، بس أنا عاجبني تركيزك على فكرة، وال3 حاجات هم الhue، الsaturation، الluminosity. اللون نفسه، درجة تشبعه، إضاءته، ال3 حاجات دول هم اللي بيكونوا درجة اللون اللي أنت بتشوفها في الآخر. طب إيه الكلام ده بقى؟ ما تشيلش هَم، أنا هالخصه لك حالًا. ونبدأ بأول حاجة معانا وهو الhue. وده اللون نفسه سواء كان ازرق احمر اصفر بنفسجي اي لون على عجله الالوان وهنا اقصد اللون نفسه كاسم ما دخلتش في اي تفاصيل وطالما قلنا عجله الالوان فهي دايره معنى كده ان هي بتبدا من 0 ل 360 فقيمه الهيو بتاعنا هتكون من الصفر ل 360 وعجله الالوان بتبدا باللون الاحمر مرورا بالبنفسجي والازرق بعد كده يخش في السيان والاخضر تدخل بعد كده للاصفر والاورنج بعد كده ترجع تاني للون الاحمر اخترنا خلاص الهيو كلون اخترنا اللون نفسه نخش بقى في درجة تشبعه اللون ده مشبع ولا لا وهنا هنتكلم عن الساتوريشن او درجة تشبع اللون فكل ما زودنا درجة التشبع او الساتوريشن ل 100% كل ما الالوان كانت زاهية كده وواضحة كل ما قللناها اكتر كل ما هتبدا تروح للبلاك اند وايت او الجراي سكيل او الديساتوريتد نفس اللي احنا قلناهم الحلقه اللي فاتت فكل ما قللناها بتبدا تبهت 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 لحد ما توصل للبلاك اند وايت ايه بقى اليومانستي اللي قلنا عليها في الاول دي اليومانستي ديت هي الاضاءه لان كل لون اصلا ليه اضاءه في عجله الالوان فمثلا درجه الاورنج الفاتح اللي هو البرايتنس بتاعه او اليومانستي بتاعته 100% كل ما هنبدا نقللها هيبدا يروح للبنيات لحد ما يوصل للاسود درجه اضاءته صفر والاضاءه في اللون بينطبق عليها نفس اللي اتكلمنا عنه الحلقه اللي فاتت في الاضاءه فلو انت ذاكرت الاضاءه في الحلقه اللي فاتت كويس جدا هتسهل علينا جدا النهارده عاوزك ما تقلقش لان كل اللي احنا بنقول عليه ده هيتشرح عملي في اخر الحلقه
بعد ما عرفنا إن الألوان فيه هيو وساتوريشن ولومانسيتي، في جزئية مهمة جدًا لازم ندخل عليها وتقريبًا كلنا عارفينها أو حتى بنسمع عنها، وهي الألوان الحارة والألوان الباردة. بس قبل ما ندخل على الجزئية ديّة، لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس. الألوان الحارة يا سيدي عبارة عن الأحمر ودرجاته، ودي ألوان أول ما بتشوفها بتحس كده بالعاطفة والطاقة كده والحرارة. أما بقى الألوان الباردة فهي الأزرق والبنفسجي والأخضر ودرجاته، ودي ألوان أول ما بتشوفها بتحس كده بالانتعاش والاستقرار والثقة. بس السؤال المهم هنا إزاي هتبدأ توظّف الألوان دي؟ علشان نبدأ نوظّف الألوان دي يا صديقي محتاجين نعرف حاجة مهمة جدًا، وهي الcolor theory أو قواعد الألوان. وأهمية قواعد الألوان ديّة بتكمن في أنت عاوز توصّل إيه للشخص اللي هيشوف الألوان دي، أو الشخص اللي هيشوف التصميم اللي أنت عامله ده، وبناءً عليه بتبدأ تختار الcolor palette المناسبة. غير بقى فكرة إنك تحقق الcontrast من خلال قواعد معيّنة للألوان أو ألوان معيّنة هنبدأ نعرفها دلوقتي مع بعض. وأول قاعدة عندنا وهي الألوان المتكاملة أو الcomplementary color، وهي حرفيًا الألوان اللي قصاد بعض على عجلة الألوان، زي على سبيل المثال الأحمر والأخضر أو الأزرق والأورنج. وطبعًا فكرة إن اللونين عكس بعض أو قدّام بعض معنى كده إن هم هيعملوا لك contrast لوني أو color contrast. ونيجي للقاعدة اللي بعد كده وهي الanalogous colors أو الألوان المتجاورة، ومن اسمها ألوان متجاورة، ألوان جنب بعض على عجلة الألوان، فبتحس كده إن في راحة في التصميم وأنت بتتفرج عليه زي الأخضر والأصفر مثلًا. والقاعدة اللي بعد كده وهي الألوان الثلاثية أو الtriadic color، ودي عبارة عن 3 ألوان المسافة ما بينهم متساوية على عجلة الألوان، زي على سبيل المثال الأحمر والأزرق والأصفر. ودي بتعمل لك حاجة كده زي mix ما بين قاعدتين لسه قايلينهم الcomplementary colors والanalogous colors، بحيث إن هي تدّي لك راحة للعين وفي نفس الوقت في contrast. وندخل بعد كده على الألوان الأحادية أو الmonochromatic colors، ودي حرفيًا هو لون واحد بس بالدرجات بتاعته، فبتدّي لك شكل بسيط وهادي. وآخر قاعدة معانا نختم بيها وهي الsplit complementary، ودي بقى بتاخد لونين جنب بعض واللون المكمل بتاعهم من الناحية التانية على عجلة الألوان، زي الأصفر والأورنج والأزرق. كل دي قواعد هتساعدك إنك تختار ألوان توصّل الmessage بتاعتك بشكل لذيذ أو بتخلّي التصميم شكله مريح للعين. بس السؤال هنا بقى، هل لازم كل مرة تروح تتأمل في عجلة الألوان عشان تختار ألوان التصميم؟ خلّيني أقول لك إنك علشان تختار ألوان لتصميمك مش لازم تروح تتفرج على عجلة الألوان أو إنك تتأمل فيها، وحتى مش لازم تحفظ القواعد اللي إحنا لسه قايلينها، لإن ببساطة في palettes جاهزة ممكن تاخدها وتشتغل بيها على طول، وفي مواقع بتسهّل عليك الموضوع أكتر وبتدّي لك القواعد بتاعة الألوان والcolor wheel، وأنت بتروح تختار بقى الألوان المناسبة ليك، فبيدّي لك في الآخر الpalette اللي أنت محتاجها. إيه ده بجد والله! قُل بسرعة عليها يا أبو حميد أنا اتحمست. المواقع هي صديقي color hunt، colors، adobe color، باليت تون، ديزاين سيدز وغيرهم هاسيبهم لك تحت في الديسكربشن ما تقلقش. دول بقى هيعملوا إيه بالضبط؟ دول يا إما هيدّوا لك باليتس جاهزة، يا إما هيروحوا يدّوا لك القواعد الأساسية اللي إحنا اتكلمنا عنها، وبناءً عليها تختار الألوان المناسبة ليك. وعاوز أقول لك إن إحنا هنطبّق على Adobe Color في الآخر. وما تنساش إنك لو شغال سوشيال ميديا لازم تلتزم بألوان العميل نفسه، بس المرة دي وأنت فاهم الألوان ماشية إزاي، لإنك لمّا تفهم الألوان ماشية إزاي هتعرف توظّفها صح في التصميم وتطلّع تصميم يشد. والسؤال هنا يا صديقي، هل هتستخدم الألوان دي بشكل عشوائي والّا في نظام لازم تمشي عليه؟ وإحنا بنروح ناخد الألوان ديّة مش بنروح ناخدها نرميها في التصميم، بيكون في نسب معيّنة المفروض نلتزم بيها، مش شرط نلتزم 100% بس الأحسن إن إحنا نقرّبها للنسبة الصح. وقبل ما أخش على النسب ديّة محتاج أفهّمك حاجة مهمة جدًا وهي درجة أهمية اللون. ففي عندنا 3 مستويات، ألوان أساسية، ألوان ثانوية، ألوان بارزة. الألوان الأساسية أو الcore colors هي الألوان اللي بتكون موجودة بشكل كبير في التصميم، أو ألوان بارزة جوّه التصميم اللي بتكون موجودة في الخلفيات أو العناصر الكبيرة جوّه التصميم. وطبعًا بنستخدمها عشان نبيّن الألوان الأساسية عندنا بتاعة البراند، وبتكون استخدامها 60% من التصميم. أمّا الألوان الثانوية أو الsecondary colors فهي ألوان بتكمّل الcore colors أو الألوان الأساسية بتاعتنا اللي هي ال60% اللي فاتت ديّة، وبناءً عليها بتبدأ توظّفها جوّه التصميم عشان تبرز عنصر مثلًا كtitle أو عنوان مثلًا أو caption أو أي حاجة، وبيتم اختيارها بناءً على قاعدة الألوان اللي أنت محددها، وهنا هنستخدمها بنسبة 30% من التصميم. وندخل على الألوان البارزة أو الaccent colors، وهي ألوان بنستخدمها بنسبة 10% بس عشان نبرز جزء معين، وغالبًا بتكون saturated كده ومشبعة وعاملة contrast مع التصميم. يبقى عندنا الcore colors وهي الألوان الأساسية أو الجوهر بتاع التصميم، يليها الsecondary colors أو الألوان الثانوية واللي هي بتكمل الكور كولرز، يليهم الاكسنت كولرز وهي الالوان اللي بتبرز حاجه معينه او عنصر معين جوه التصميم. 60 30 10. ونيجي لفقرة الأسكو. سؤال النهارده بيقول لك إيه اللي هيحصل لو عطينا اليومانستي 100 ساتوريشن 0 للون الهيو بتاعه 355؟ من غير غش ها، فكر فيها دلوقتي وسيب الإجابة تحت في الكومنتس ونشوف مين أكتر واحد مركز. أكتر واحد هيجيب الإجابة بشكل دقيق ومفصل
هاثبّت له الcomment بتاعه تحت، ويالّا بينا على الجزء العملي. ونيجي للجزء العملي، وأول حاجة معانا المواقع اللي إحنا ذكرناها، جِبت لك كده شوية منهم كده بشكل سريع. عندنا Adobe Color وده اللي هنطبّق عليه كمان شوية، عندنا Dobly وده برضه من المواقع اللذيذة، ممكن تخش تستكشف بقى المواقع ديّة، تبُص عليها بجد هتلاقي نفسك في عظمة تقريبًا. الTine Eye ده بصراحة موقع لذيذ أوي، أوي، أوي لو أنت مثلًا شغال على تصميم لو كمثلًا branding أو حاجة زي كده، تقدر من خلاله إن أنت تدخّل الألوان اللي أنت شغال بيها للpalette مثلًا للتصميم اللي أنت شغال عليه، وتبدأ تورّي صور للclient بتاعك حقيقية بالباليت بتاعته. فمثلًا لو خدنا مثلًا اللون ده واللون ده، هيبدأ يطلّع لك ألوان فيها نفس المزيج، لو زوّدنا لون كمان هيبدأ يجيب لك ألوان فيها نفس الدرجات ديّة. تبدأ بقى تختار مثلًا ممكن تعدّل هنا اللون ده بالدرجة اللي أنت عايزها، تدخّل الكود بتاعك هنا مثلًا select OK تبدأ تعدّل عليهم، عايز تشيل ده مثلًا يطلّع لك أصفر وبرتقاني، عايز تشيل لون أصلًا منهم هيطلّع لك monochromatic أنت فاهم؟ تبدأ بقى تختار الباليت اللي أنت مختارها بالأكواد بتاعتك تحطها هنا، هيطلّع لك صور تحفة جدًا تقدر يعني تستخدمهم وتعيش حياتك بقى بيهم بشكل لذيذ. بعد كده الموقع عندنا اللي بعد كده اسمه color hunt ده بيدّي لك شوية palettes جاهزة تحفة حرفيًا، يعني في filter كمان أصلًا لذيذ في الجنب تقدر برضه تستكشفه براحتك، هنا طلّع لك الحاجات الأخيرة الجديدة مثلًا الpalettes الأخيرة اللي معمولة، الpopular آخر شهر، الحاجات المنشورة آخر فترة كده والناس بتستخدمها كتير أو بتنزّلها كتير، خُش استكشف كل اللينكات هاسيبها لك تحت بإذن الله في الdescription. بعد كده عندنا colors برضه موقع من المواقع المحترمة، وعندنا design seeds لذيذ أوي، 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 خُش اتفرّج كده وشوف أنت ممكن تستفاد منه بشكلٍ ما إزاي، وبالة تون ده تحسّه كده إن أنت داخل بتهاك على اللون حاطين لك برضه القواعد اللي إحنا اتكلمنا عنها في الألوان، وبتبدأ إن أنت تتحرك وتتحكم في درجة اللون وتاخد بقى إيه، اللون اللي أنت محتاجه. بس تعالَ بقى للي إحنا محتاجينه النهارده بقى بجد، وهو الAdobe Color. بصراحة موقع أنا لا أستغنى عنه، موقع تحفة جدًا من شركة Adobe اللي عاملة Photoshop نفسها أصلًا، ومقدمة لك هنا سواء أنت محتاج حاجات جاهزة، سواء أنت عايز تعمل أنت الباليت الخاصة بيك وفقًا لقاعدة الألوان. طب أنا هاجيب منين قاعدة الألوان؟ طب والدنيا ماشية إزاي؟ بشكل سريع خلّينا نبُص عليها مع بعض. أول حاجة نظام الألوان عندنا RGB أوكي، عندنا بقى الcolor harmony دي بقى قواعد الألوان. طيب عندنا مثلًا monochromatic زي ما قُلنا من شوية هي الألوان على صف واحد حرفيًا، فأيًا يكن اللون هيبدأ يجيب لك الدرجات بتاعته، وتقدر تنزّلها في الآخر أو تسيفها بالشكل اللي أنت عاوزه، أو تاخدها screen أو تاخد copy أصلًا من درجة اللون نفسه، تتعايش براحتك. عندنا بعد كده الtriad قسّمنا عجلة الألوان ل3 أتلات لو تفتكروا زي ما قُلنا في الحلقة بتاعة النهارده، فتقدر برضه تتحكم فيها أو إن أنت تخش أصلًا هنا تعدّل على الكود ويبدأ يدّي لك إيه الألوان المناسبة للون اللي معاك، فتاخده مثلًا من اللوجو وتبدأ تطلّع الألوان اللي هتكون مناسبة معاك في التصميم بتاعك. وعندنا الcomplementary color وده الألوان المتقابلة أو العكس بعض اللي هتدّي لك بقى الcontrast اللذيذ بتاعك، وهتبدأ بقى تختارها بالشكل اللي هنا ده كده، بالدرجة اللي أنت عايزها، تتعايش براحتك. عندنا الsplit complementary زي ما قُلنا لونين جنب بعض والمقابل ليهم من الناحية التانية، تبدأ تبُص على القاعدة المناسبة ليك وبناءً عليها يعني تختار اللون اللي أنت عاوزه. في بقى حركة برضه لذيذة وصايعة جدًا، جدًا، جدًا ممكن تستخدمها. طب إيه هي يا أبو حميد بسرعة قُل لي عليها؟ أول حاجة إن أنت تقدر تعمل extract theme. طب ده عبارة عن إيه؟ إن أنت أصلًا تاخد تصميم معمول عاجبك جدًا، تاخد منه الألوان بتاعته. فأنا مثلًا اخترت الصورة ديّة من PUBG الموبايل كانوا منزّلينها، طلّع لك الألوان بتاعة التصميم نفسه، فعشان لو عايز توظّف مثلًا الألوان دي بشكلٍ ما، تبدأ تاخدها وتنزّل الباليت ديّة عندك وتستخدمها براحتك برضه، ممكن يطلّع لك الgradient بتاعتها شكلها عامل إزاي. وآخر أداة عندنا برضه في Adobe Color بصراحة تحفة جدًا، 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 وهي أنت بتtest أصلًا هو هيحصل contrast ما بين اللونين والّا لأ. تبدأ تختار ألوانك برضه بالأكواد بتاعتها من هنا، وبناءً عليه بيقول لك في الpreview هنا بقى regular text لو رفيّع مش هيحصل فيه contrast هنا، طب لو عكسنا برضه نفس النظام ما فيش contrast موجود، لكن في الlarge text لأ based يعني في contrast لذيذ وهيكون مقروء بشكل حلو. طب في الgraphic contents عامةً بقى اللي هو أصلًا فيه شيبات وبتاع معدّي هنا، ولو عكسنا خلّينا اللون التاني هو الbackground معدّي، بس أنا عندي مشكلة برضه في الإيه في الregular text أو الtext الرفيّع الصغير. طب إيه الحل؟ نبدأ بقى نغمّق مثلًا، طب تعالَ نغمّق، حصل الcontrast، طب تعالَ نعكس، الcontrast كده اتحقق في كُلّه، فحلو الدرجتين دول مع بعض. تبدأ بقى تtest بناءً عليه، وعندك الcontrast ratio تقدر تستخدمها بشكل لذيذ من هنا. بصراحة، بصراحة الموقع جايب من الآخر حقيقي. ويالّا بينا على الفوتوشوب، وأول ما بندخل على الفوتوشوب فعندنا أول حاجة وأهم حاجة عندنا هي الcolor wheel في حلقة النهارده، لازم نتكلم عنها شوية بقى ونفهم الدنيا اللي إحنا اتكلمنا عنها في الجزء النظري هتكون ماشية إزاي.
بدايةً كده بسم الله الرحمن الرحيم، اللي قدّامنا ده هو عبارة عن اللون بالhue والsaturation والbrightness في نفس الوقت. طيب إزاي بقى، هي ماشية إزاي؟ تعالَ نفهمها مع بعض. عندك أولًا الhue الH عندنا هنا اللون نفسه رقم 8 على عجلة الألوان زي ما إحنا اتكلمنا في الجزء النظري. الsaturation التشبُّع بتاعنا هنا 92% وده يعني نوعًا ما متشبِّع جدًا، بس الbrightness 45% فهي نُص، نُص، يعني اللي هي إيه، في الmid tones بمعنى أصح، الناس اللي مركّزة معانا في حلقة الإضاءات. فتعالَ بقى نلعب أكتر ونفهم الدنيا ماشية إزاي. نخلّي مبدئيًا كده الhue نفسه لمّا نيجي نبدأ نحرّك فيه، إيه اللي بيحصل؟ اللون نفسه بيتحرك، زي ما قُلنا من شوية اللون هو عبارة عن الhue بغض النظر عن الsaturation أو الluminosity. فكل ما بنتحرك على عجلة الألوان كل ما اللون بيتحرك، لكن saturation وbrightness ثابتين. ليه؟ لأن إحنا ما لعبناش فيهم. طيب نفترض إن أنا مثلًا رُحت للون الأصفر أهو الhue يعني الslider ده أصلًا خاص بالhue، أنت أصلًا يعني طالما النقطة دي متحددة على الH فأنت هنا بتتعامل على الslider اللي في الجنب ده بتاع الhue. أنت بتتعامل بس على الhue هنا في الslider ده. فخلّينا نلعب مثلًا على اللون الأحمر على سبيل المثال الhue بتاعه 0 اللي هو بيبدأ أصلًا عجلة الألوان من عنده وبتنتهي عنده لو طلعنا مثلًا تبدأ توصل لحد ال360 وبعد كده ترجع تاني للصفر. طيب تعالَ بقى نلعب على الsaturation والbrightness. فتعالَ نروح مثلًا لأقصى حاجة فوق خالص كده اللون الأحمر المشبع خالص ده بيكون ماشي إزاي؟ هتلاقي الsaturation بتاعتك 100% والbrightness 100%. طب أنا عايز أطفي اللون، هالعب على إيه الsaturation والّا على الbrightness؟ لأ، هابدي أطفي معنى كده إضاءة، هابدأ أطفي من الbrightness. فيا إما هابدأ أسحب لتحت يبقى الbrightness لتحت أو لفوق brightness، يمين شمال saturation نحفظها أو مش نحفظها نفهمها أكيد. طيب فأنا عايز أطفي، فهابدأ يا إما أسحب الslider كده ومجرد ما هانزل هتلاقي الbrightness اللي بيتحرك معايا ومجرد ما هانزل كده هابدأ يطفي، يطفي، يطفي لحد ما يوصل لصفر إضاءة. معنى كده ما فيش نور أصلًا، ما فيش أبيض، معنى كده إن هي black. كل ما الbrightness كانت صفر العب بقى saturation براحتك، hue براحتك، ما فيش لون هيفضل صفر. ليه؟ لأن الbrightness أصلًا already صفر. طب تعالَ نلعب مثلًا saturation وbrightness صفر هتلاقيه برضه في الأسود. بُص يمين شمال أنت بتلعب في الأسود. ليه؟ لأن أنت بتعلّي saturation للون مش موجود أصلًا، ما فيش إضاءة تعكسه أصلًا، ما أناش شايفه أصلًا. عندنا الsaturation مهما لعبت في الbrightness صفر مش هيظهر أي حاجة. طب تعالَ بقى نبدأ نعلّي مثلًا نخلّي الbrightness صفر عادي أهوّة هنا، بس الsaturation 100%. تعالَ نعلّي شوية في الإضاءة مثلًا نخلّيها 50% في الmid tones بدأ يدّيني لون. ليه؟ لإن بدأ يبقى في إضاءة تبرز اللون اللي هو الhue أصلًا تمام، وفي نفس الوقت في saturation. طب إيه اللي هيحصل بقى لو خلّينا الsaturation هي اللي صفر؟ اتحوّل لgrayscale، اتحوّل لdesaturated، اتحوّل لblack and white. طيب ليه ما فيش لون يا أبو حميد؟ ما إحنا حاطين الhue صفر اللي هو اللون الأحمر، وحاطين الbrightness 50 معنى كده إن في إضاءة. ما هو بالضبط، أنت ما فيش saturation، ما فيش لون، في إضاءة، فأنت شايف بس الgrayscale. grayscale اللي هو إيه؟ الأبيض وأسود. فمهما حرّكت الbrightness بتاعتك فوق وتحت، أنت بتلعب بس في الإضاءة. فلمّا نيجي نبُص فوق، هتلاقي اللي إحنا اتكلمنا عنه بقى الحلقة اللي فاتت، اللي هو إيه؟ اللي هو في الwhites تبدأ تنزل تروح للhighlights تبدأ تنزل، تروح للmid tones تبدأ تنزل، تروح للshadows تبدأ تنزل، توصل للblacks. ده اللي إحنا اتكلمنا عنه في الحلقة اللي فاتت، وعملي already جوّه الcolor palette بتاعتنا هي ماشية برضه بنفس الطريقة الhighlights والmid tones والblacks والshadows، وتعديل أصلًا الألوان برضه هيكون ماشي على نفس النمط وماشي على نفس الفكرة برضه. فيمين شمال بنروح للsaturation سواء بتشبّع اللون أو تبدأ تخلّيه يتحوّل لblack and white أو يبدأ يبهت أكتر وأكتر وما إلى ذلك. طب فوق تحت brightness. طيب اللون بقى يعني بيظهر لي إزاي في الآخر؟ بناءً على إن الsaturation موجودة، فمعنى كده إن في لون أصلًا already أيًا يكن بقى الhue أحمر، أزرق، أخضر، أيًا يكن مكان النقطة بتاعة اللون على الcolor wheel أنا مش هتفرق، بس في saturation في الموضوع. تمام؟ فنبدأ نعلّي saturation نبدأ بقى نتكلم هو في لون بقى شكله إيه والّا هيكون عامل إزاي. طيب اللون ده فاتح والّا غامق؟ طيب فاتح خالص هيوصل معايا الsaturation مثلًا خلاص إحنا قُلنا مثلًا الsaturation هنا مثلًا، فاتح خالص saturation 100 الsaturation 65 brightness 100 فالإضاءة موجودة عالية جدًا، فاللون فاتح أوي، أوي، أوي وفي saturation 65 فهي إيه برضه يعني بتلعب نوعًا ما في الحتة اللي هي إيه، ناحية الhighlights والmid tones ما بين الاتنين. تمام، حلو جدًا. طيب هاقلل الbrightness هابدأ أنزل للblacks. طب هاقلل الsaturation هابدأ أروح للأبيض. طب ليه؟ لإن خلاص ما فيش saturation
ما في brightness 100% فأنا شايف إضاءة brightness 100 فهي white فخلاص هي فاتحة خالص واصلة لدرجة الأبيض. فهي بصراحة هي لعبة لذيذة، أنا لمّا باحب أعلّم حد يعني خاصةً عجلة الألوان أو الcolor wheel بابدأ أخش معاه بقى نقول له طب تعالَ نختبرك بقى نهزر مع بعض، شيل كده الفوتوشوب على جنب، إيه اللي هيحصل لو أيًا يكن اللون كذا، وده سؤال حلقة النهارده بالمناسبة عايزك تفكر فيه كويس جدًا، إيه اللي هيحصل لو خلّينا الsaturation 100% والbrightness 50% للون الأحمر؟ فsaturation 100% فاللون مشبّع، الbrightness 50% معنى كده إن هو يعني في الmid tones للون الأحمر يبقى لون أحمر غامق، تعالَ كده نجرّب اللي إحنا قُلناه الsaturation قُلنا 100 الbrightness 50 للون الأحمر عطى لك الطوبي ده أو اللون الأحمر اللي هو في الmid tones ده. فهي لعبة لذيذة مجرد ما هتفهمها هتبدأ بقى تحترف في إيه، تبدأ تحترف في تعديل الألوان، تبدأ تحترف في إن أنت تتعامل أصلًا مع الألوان بتاعة التصميم بتاعتك، فتطلّع ألوان مضبوطة، وتحسّن التصميم كده شيك أوي، وطالع ما فيش منه اتنين بمعنى أصح. فدي كانت الcolor wheel أتمنى يا رب إنها تكون اتشرحت بشكل لذيذ، خلّينا بقى نطبّق على تعديلات الألوان، إحنا هنعدّل على اللون وفقًا للي فهمناه هنا، وضروري لو أنت ما فهمتش الحتة دي عيدها تاني لحد ما تستوعبها بشكل كبير فيما لا يقل عن 90% بعد ما سمعت الجزء النظري، عشان ضروري، ضروري، ضروري تكون فاهمها. ونيجي بقى للجزء الخاص بتعديل اللون نفسه، إن أنا دلوقتي عايز أتعامل مع لون قدامي هاتصرف معاه إزاي، فجِبت الصورة اللي قدامنا ديّة بالAI معمولة بشكل لذيذ على السيرفر بتاعنا بالمناسبة على Discord، فأنا دلوقتي عايز أتعامل مع الألوان بتاعة الصورة اللي قدامي، هاتعامل معاها إزاي؟ هابدأ أخش هنا على الadjustment layers وأبدأ أشوف الجزء الخاص بالألوان، فعندي مثلًا الvibrance، عندي الhue and saturation، عندي الcolor balance، عندي black and white، عندي photo filter، عندي channel mixer، عندي الcolor lookup. طب أنا هاتعامل مع إيه النهارده يا أبو حميد؟ أنا عارف إن أنت هتشرح الكلام ده بتفصيل زي ما أنت قُلت في الحلقة بتاعة الإضاءة، وقُلت قبل كده إن أنت هتشرح كل دول بالتفصيل الممل عشان نكونوا فاهمينها ونعرف نتعامل عليها بشكل احترافي، إحنا بنشرح أساسيات النهارده، هنبدأ نشرح النهارده على الhue and saturation. طيب هنشرح إيه بقى في الhue and saturation؟ هنشرح إزاي أتعامل مع ألوان الصورة اللي قدامي ديّة علشان أطلّعها بشكل مضبوط. فأنا باصص على الصورة اللي قدامي دي عايز أفصلها، إحنا مش قُلنا لازم نفصل؟ طب هنفصل إيه يا أبو حميد؟ هنفصل الإضاءة عن الألوان. فأنا شايف دلوقتي قدامي الصورة عبارة عن اللون الأحمر الواضح قدامي بشكل كبير جدًا ده، وalready في reflections حمرا على البتاع اللي هي مديّة على orange شوية أو بني، فبتلعب في الhue بتاع الorange لو تفتكر، مع اللون الأخضر والكلام ده كله. طب أنا عايز أتحكم بقى في الصورة ديّة وأبدأ أعدل ألوانها بشكل احترافي، فأنا عندي هنا الhue and saturation. الhue and saturation نظامها إيه؟ هي بتدّي لك كذا يعني طريقة تقدر تتحكم في الألوان بيها. أولًا خالص إن أنت بتتحكم في الماستر هنا، دي الألوان كلها في نفس الوقت. كلّها، ما فيش أي فصل ما بينها، أنت بتتعامل عليها كلّها. بعد كده عندك الreds الألوان اللون الأحمر، بعد كده عندك الyellow، بعد كده عندك الgreen، بعد كده عندك الcyan، بعد كده عندك الblue، بعد كده عندك الmagenta، تبدأ تتعامل عليهم وبعد كده تبدأ تتحكم في اللون اللي أنت محتاجه. فأنا مثلًا عايز أغيّر اللون الأخضر اللي قدّامنا ده، فهاروح على الgreens. بُص كده إيه اللي هيحصل لو قُلنا بقى نشيل الsaturation؟ صراحةً الgreen هيتحول للblack and white مضبوط؟ ده اللي إحنا متفقين عليه، ما فيش saturation في إضاءة. فتعالَ نسحب كده، هو سحبها، بس في نفس الوقت لمّا نيجي نبُص مع بعض على اللون، فلسه في أخضر برضه يا أبو حميد، ما أصل ده مش أخضر، أخضر، ده أخضر مصفِر، أنت هنتعامل إزاي مع الحتّة دي؟ نيجي بقى لدور الslider اللي هنا ده، أو نيجي لدور الeye droppers اللي هنا ديّة. أنا بصراحة كأحمد باحب أتعامل على الslider اللي تحت، ليه؟ لإن أنا أصلًا متخيّل الدنيا هتكون ماشية إزاي. النقطتين اللي هنا دول بتبدأ من عندهم التحديد 100%، 100% تحديد، يبدأ يتلاشى كل ما توصل للنقطتين اللي في الآخر دول، إزاي؟ هنشوفها مع بعض دلوقتي. وديّة الcolor wheel اللي عندنا، بس هو بادئها هنا من السيان للسيان، مش من الأحمر للأحمر. طب أنا هاتعامل إزاي بقى؟ هابدأ بقى أزوّد شوية في النقاط اللي أنا محددها في اللون الأخضر، عشان يبدأ التأثير يحصل فيه. فهنروح من ناحية مثلًا الأصفر شوية كده، تعالَ نسحب كده شوية، إيه اللي هيحصل؟ بُص بدأت تشيل الsaturation معايا، نسحب كمان، بُص شال اللون الأخضر من الصورة، تعالَ نخفي كده ونظهر تاني، شال الأخضر بس راح كمان على الأصفر، ليه؟ لأن already الجزء المتلاشي هنا في الأصفر، فهنبدأ نقلل مثلًا من الجزء المتلاشي من هنا، هيبدأ يظهر بقى اللون الأصفر وياخد بس أو يحدد بس على اللون الأخضر اللي أنا عاوزه. فنبدأ بقى هنا كده لو رجّعت السلايدر ممكن تضغط ضغطتين على السلايدر عادي يرجع تاني صفر، نبدأ بقى نتحكم في الhue بتاع اللون الأخضر مثلًا، فاروح مثلًا يمين هيبدأ يزرّقه شوية، يبدأ يروح مثلًا أكتر للماجنتا، تعالَ نرجع تاني يبدأ يروح أكتر للبينك، فالأحمر، فالأصفر، بعد كده يرجع تاني للون الأخضر، تقدر تتحكم بقى في اللون نفسه بالشكل اللي أنت عايزه، أنت خلاص أنت محدده صح، الباقي كلّه سهل. طب أنا عايز أقلل الsaturation بتاعته شوية، تعالَ نقللها، هيبدأ يظهر بالشكل اللي قدامنا ده. تعالَ مثلًا إيه ندّي لها قليلًا من الأحمر،
يكون أخضر محمر كده، وفي نفس الوقت يكون مطفي، فممكن نطفي أكتر من الإيه الslider بتاع الbrightness إضاءة اللون نفسه، فبُص بيبدأ يتضلّم لحد ما يوصل للأسود حرفيًا، أنت عندك blacks shadows midtones highlights whites، فأنت بتتحكم بقى أنت عايز تضلّم والّا تفتح في أنهي جزء بالضبط، تبدأ تتحكم في الحاجة اللي أنت عايزها جوّه الصورة براحتك. طب أنا عايز مثلًا عندي تيشيرت أصفر عايز أغيّره، تبدأ بقى تتحكم هنا تروح للون الأصفر وتبدأ تقلل عشان ما تروحش للskin tone لون البشرة اللي هو مدّي على orange شوية، فتقلل أكتر من الslider من هنا كده عشان تبعد عن لون البشرة، لكن in total هيدّي لك اللي أنت عاوزه تقريبًا بالضبط. عايز تعلّي توطّي تبدأ بقى تروح مثلًا للون الأحمر، نفس النظام، قلّل الsaturation الأحمر مقري كويس، بس واخد كمان شوية من الإيه، من الأرضية، فابدأ أقلل من الأرضية عشان أبعد وآخد بس أنا مش عايز أكتر من اللون الأحمر بس، الreflections اللي على الأرض باللون بتاع الأرض أنا مش عايزه خالص، نبدأ نضبط الslider من المكان اللي إحنا فيه هنا دلوقتي ده، نبدأ بقى نطلع كده نحوّلها للون اللي أنا عاوزه، تعالَ مثلًا إيه، نخلّيها لونها أزرق مثلًا على سبيل المثال أزرق كده. نقلل شوية الsaturation نعلّي الsaturation تشبُّع اللون نفسه، نتحكّم فيه زي ما أنا عايز، نخلّيه مثلًا إيه، تروح للون الأصفر مثلًا كده، نضلّمها، نفتّحها، أنت بتتعايش، ممكن توصل للأبيض، أنت بتcolor دي مرحلة الcoloring أنت بتلوّن، حرفيًا كإنّك بتلوّن، أنت بتعدّل لدرجة إنّك توصل للألوان اللي أنت محتاجها بالضبط. تقدر ترجع تاني مثلًا تضلّمها أكتر، بس ممكن نعلّي الsaturation مثلًا فتكون عاطية الشكل اللي قدّامي ده، فالeffect اللي عطاه لي إيه، أنا قدرت أتحكّم بشكل كويس جدًا. الأساس بتاعي هنا هو تعديل اللون نفسه جوّه التصميم، أنا عايز أعدّل ألوان معيّنة، عايز أضبّط حاجات معيّنة. طيب أنا عندي فكرة تانية بقى برضه من الأفكار اللذيذة، وأنا برضه باطبّقها في بعض الأحيان، بس قد أنت تحتاجها، إن أنا أعمل أصلًا new layer واحدد على الحاجة اللي أنا عايز ألوّنها الجزء الخاص بالفلفل اللي هو already حدّده دلوقتي، طَب أنا عايز ألوّنه أعمل إيه؟ على الnew layer اللي فوق ده أختار اللون اللي أنا عاوزه بالكود اللي أنا عاوزه، ولنفترض مثلًا باللون الأخضر ده مثلًا على سبيل المثال، وهاضغط alt backspace عشان هو في الfor color بس أنت كده يا اسطى أنت عملت حاجة فوق اللون وخلاص أنت ما عملتش لون. أروح بقى ألعب في الblend mode إزاي؟ مش هالعب، مبدئيًا ما عنديش فكرة لعب دي خالص، أنا لازم أكون فاهمها كويس وهاشرحها لكم إن شاء الله بالتفصيل مُمِل. فعندك حاجة من 2 يا إمّا الhue يا إمّا الcolor يا إمّا الsaturation، بس الsaturation هو هياخد تشبُّع اللون اللي أنت حاطّه فوق ويبدأ يطبّقه على اللون اللي تحت، فلو رُحنا على الsaturation اللي هنا ده، فهو خلّى لك الأحمر بالتشبُّع بس بتاع اللون الأخضر اللي إحنا اخترناه، عشان إحنا قُلنا عبارة عن 3 حاجات hue saturation brightness، فهو خلّى لك الsaturation بتاعة اللون الأخضر هي اللي موجودة على اللون الأحمر، لكن هو ما غيّرش في اللون الأحمر غير الsaturation بتاعته وفقًا للون اللي أنت حطّيته في الlayer اللي فوق، تمام، نركّز. طيب لو عملت الhue اللي هيحصل هيحوّل اللون الأحمر كلون، كاسم لون، بس على نفس إضاءته وعلى نفس الsaturation بتاعته للون اللي أنت حاطّه فوق، فتعالَ نختار مثلًا الhue اللي هيحصل، خلّى الأحمر بتشبُّعه بس باللون اللي أنا ضِفته فوقيه، وصلت؟ يبقى الhue هيخلّي لك اللون نفسه يتغيّر، لكن brightness لا هتتغيّر ولا الsaturation هتتغيّر. طَب إيه اللي هيحصل لو عطيت الcolor؟ هيبدأ بقى يطبّق إن هو يحُط لك اللون الأخضر بالحاجات بتاعته كلّها فوق الإيه، اللون الأحمر، بالsaturation بالhue بتاعه. ضبطها لك. طب تعالَ نقلل مثلًا بالhue and saturation الطبقة اللي أنا ملوّن بيها فوق خالص ديّة الsaturation بتاعتها، بُص اللي هيحصل الsaturation بتتحرك معاه. طب نقلل الbrightness هيعمل إيه؟ هيبدأ يروح للblack and white صح؟ إحنا متفقين التشبُّع، فيبدأ يقلل أكتر. فالcolor هنا أنت بتطبّق اللون بكل مشتملاته hue saturation luminosity على اللون اللي تحتيه. saturation علّيته، هتبدأ بقى تتحكم براحتك في درجة اللون. طيب في حاجات حمرا برّه، فدي مشكلة من التحديد، سهلة جدًا إن أنت يا إمّا تselect من تاني، يا إمّا تضبّطها بالبrush إن أنت تلوّن أصلًا، ممكن مثلًا ناخد اللون ده تاني زي ما أنا واخده كده، ونبدأ نلوّن أصلًا اللون اللي برّه، فيبدأ يضبطه معايا أكتر وأكتر، فتبدأ تعمل مرحلة الcoloring بقى، أنا باتكلّم هنا في احتراف يا جدعان، مش بنتكلّم في فكرة إن أنت تعمل تلوين وخلاص، إن أنت بتلوّن حاجة وخلاص لأ، تكون فاهم إزاي تلوّن صح. هتفرق معاك جدًا وهتضبّط معاك الدنيا. وبصراحة أنا مش عايز أطوّل عليك أكتر من كده، الحلقة لمّا بتكون خفيفة كده بتكون ظريفة، كده في حلقات جاية كتير هتكون فيها إفادة أكتر وأكتر وأكتر بإذن الله، بإذن الله. فلو عجبتك الحلقة ما تنساش تنزل تعمل لايك، عايزين نوصل ل500 لايك زي ما قُلنا في المقدمة، لو لسه جديد معانا ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتدعمني بكومنت، ومستني إجاباتكم صح على سؤال الask بتاع النهارده. أشوفكم على خير الحلقات الجاية